Bon l'équipe، مرحبا بكم كامل لهنا في الجناح تاع ماكس ستور اليوم. واش تبدا بلا بيا؟ طولت يا خويا، طولت. تبدا بلا بيا، ما كاش كيفاش. شوف، اليوم راه عندنا الاطفال الصغار وعندنا طومبوله اللي راهي عندنا مع ماكس ستور. donc انا الاطفال الصغار راح ندير لهم مقارون بالفرماج اللي هو mac and cheese. mac and cheese يجي فرماج بالحليب معمر بالفرماج، d'accord؟ donc مقارون بالفرماج بالحليب وندير له شوية منسمات هكذا باش يجي بنين هكذا. شهيتني شهيتني شاف بوراكه، شهيتني. صح، نتايا لازم تلتهنا بالاطفال الصغار، انا راح نطيب لهم parce que ما بك يجوعوا يبداو يقبحوا. donc صح، نتايا راح تكون معاهم وانا راح نكون مع الطياب. واش نقدر نعاونك في الطياب انا؟ شوف، هي هذه الوصفة سهلة بزاف، يقدروا كامل اللي راهم لهنايا الصغار وكبار يديروها و même temps تشبع، d'accord؟ واش نسحقوا فيها؟ شوف، راح نسحقوا مقارون هاوليك تاع ال coude، هاوليك هذايا. moyen coude، هذا moyen coude. صح، عندنا الملح نغليوه الحاجة الاولى، ومن بعد نطلعوا la sauce fromage تاعنا اللي راح نديروها هنايا. راح نديروا الزبدة مع الفارينه، شوية les épices، ونطلعوها بالحليب، d'accord؟ هايا خلاص نبدا. نبدا، انا واش. بسم الله. bon، الحاجة الاولى نشوفوا الماء تاعنا لازم يكون يغلي، d'accord؟ نزيدوا له، voilà، زيد لنا شوية ملح براوني. بزاف ولا شوية؟ اضرب شوية هكذا بيدك وديرنا لها كاش حركة، دير كاش حركة. تكفي هذه، تكفي. استنى تشوف، زيد زيد شوية زيد، هي قالت لك المدام زيد. لا جات مسوس نقدروا نزيدوا لها شوية، normal. هيا راه واش نزيدوا لها؟ المسوس، كاين المالح وكاين المسوس. كيما هذه خطره جوريه قالت لي لو كان مسوسه تقول رانا في السبيطار، مالحة تدلي la tension. معليش، نزيدوا شوية، نزيدوا شوية ملح لهنايا، d'accord؟ ومن بعد دوكا الماء تاعنا راهو يغلي، حنا نبداو نديروا المقارون. نغليوه. نغليوه، voilà هكذا. hop، بالك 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 بالك، شدهم اللي طيح شدها، voilà. شحال يقعد المقارون تاعنا يغلي باش؟ شوف، هي مادام راح نديروه ثاني في la sauce تاع ال fromage، donc راح نخلوه يطيب كامل، بصح شنو نخلو له شوية قسمه هذيك اللي زيدها مع ال fromage، d'accord؟ donc عندنا لهنا واحد نقولوا 7 minutes هكذاك، 7 minutes والمقارون تاعنا يكون واجد. سما انا خدمتي دوكا نخلط المقارون؟ لا لا، دوكا نخليوه يغلي معايا، دوكا نخليوه يغلي مع اللي نشوفوه بدا يطيب نبداو نوجدوا la sauce fromage تاعنا. صح، d'accord. المقارون باش ما يلصقش كسرونه ولا لا؟ Est-ce que bon هي تحرك شوية، كاين اللي يديروا الزيت، mais الزيت ماشي حاجة vraiment اللي ما راحش تخليه يلصق، donc تقعد تحرك شوية هكذا، بعد هو مع اللي يطيب ما راحش يلصق، c'est bon، d'accord؟ mais وشنو كي تحطوه وما تحركش كامل اللي يقدر يلصق هذا. سمعتوا اعزائي المشاهدين، لازم ما تلصقوهش، ما تخلطوا من داك شوية. دوك هكذا قسم يزيد يغلي مليح parce que كي نحطوا المقارون راح ينقص شوية الماء، ونبداو نوجدوا la sauce fromage تاعنا، d'accord؟ La sauce fromage واش عندنا؟ عندنا زبدة وعندنا فارينه، الكمية اللي نديروها بالزبده والفارينه كيف كيف، d'accord؟ Donc زعما اذا درنا زوج مغارف فارينه راح نديرو زوج مغارف زبدة. نشعلوا هدايا، هذا ياك براوني مانيش غلط؟ هذا هو. اي والله c'est bon، هكذا راهو شعل. Donc عندنا لهنا مادام عندنا quantité كبيرة راح نديرو 4 مغارف. هذه الاولى هاك حط. شوف انا ندير هذا وتضربها. هبطي. بلا عقل بلا. حبش تهبط. نزيدو ال deuxième هاك. زيد. زيد لك troisième. زيد. هاك. استنى استنى استنى. انا راني لابس les gants. سما ماشي la faute تاعي. Parce que علاش البرد شوية. زيد هذه. تشوف. Voilà نخلوهم يذوبوا شوية. نغلق ولا لا؟ لا ما كان لا، ما كان لا، قسمه تذوب الزبدة هذيك برك. كيما تحبوا، تحبوا ديروا زبدة، تحبوا ديروا مارغرين، المهم تكون de qualité مليحة. الزبدة والمارغرين اعزائي المشاهدين كما راكم تشوفوا راح نولي شاف خلاص، مستر براوني bye bye. سهلة، سهل طياب، سهل، il faut juste طيب بزاف. Bon هنا راهم يطيبوا، المقارون راهو يتغلى، donc لهنا نخلو برك المقارون يتغلى، مع اللي يتغلى نخلو له شوية ماء ونزيدوه ال mélange هذاك اللي راح نخدموه دوكا بالفارينه. طيب غادي نحوها. هكذا واش خصنا نزيد نديروا له الحليب؟ هكذا نخلوه تنشف شوية هذاك الماء اللي كاين في المارغرين ولا الزبدة، ومن بعد باش نزيدوا الحليب تاعنا. تحبوا نتوما ديروا crème liquide ولا اذا عندكم ديروا زعما اذا حديروا لتر حليب ديروا نص لتر crème liquide ونص لتر حليب. Donc العائلات انتم واش تحبوا ديروا؟ يا تحبوا شغل مايها ولا ثقيله. Parce que la crème liquide تجي فيها pourcentage تاع la matière grasse طالع، والحليب يجي هابط، الحليب يجي فيه واحد 6%، ولا واش اسمها la crème liquide يجي فيها بال 20% حتى 35%. هكذا راهي مليحه. مازال شويه، اصبر، مازال تزيد تنشف شويه. تزيد تنشف شويه. المقارونه راه يغلي، مازال يغلي، سما بخبخه مليحه. كاين quantité بصح زعما يكفي لهم شوية ولا والو. والله ريحته فور بالماء. مازال ما زدنا درنا la plaque تاع ماك ستوري صح. Les épices. دوك نديرو les épices. مقارون بال fromage. نديرو شي les épices، هو يعرف خير منك. والله. والله نديرو les épices. C'est bon. شوف دوكا هكذا راهي بدات تغلي لهنا. بدات تبقبق. كي بدات تبقبق هكذاك نبداو نزيدو الحليب. شوف استنى تشوف دقيقة، اعطيني الطاس هذاك برك براوني. نديرو نقول لكم باللي la plaque اللي انا نديرو فيها تاع ماكس ستور، اللي مازال ما شافهاش fort على بالكم، تنحي تطفى direct. Option جديدة هذه و même قوية، parce que كاين des plaques لي تاع هكذا électricité يجوا ناقصين شوية. D'accord، انا هذه كي طيبت بها la fois passée وهذه الخطرة ما ليك القدرة هذه شحال كبيرة وغلات لي الماء في période صغيرة. Donc comme si طابونه. يعني ننصحوكم بهذه طابله وان شاء الله تعجبكم fort. شوف تحب انايا ندير الحليب وانت حرك ولا انا نحرك تدير؟ اولا ندير الحليب. هيا راه دير الحليب. ما نريسكيش. هيا راه ما نريسكيش. دير بالعقل بالصحة. غير بشوية. غير بشوية راه. بالعقل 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 هكذا. ونبداو ندخلوا هذاك الحليب. ندخلوا هذاك الحليب مع ال mélange مع المارغرين. غير بالعقل، ما نديروش كلش على خطره. هيا راه زيد شوية. C'est bon. وهكذا ونبداو نطلعوا غير بالعقل بالعقل، parce que مع اللي نديروا الحليب تشرب. شابوراك شوف صدقني. Oui. نزيد لك deux recettes نديها لك. هيا راه زيد فرغ فرغ تختار شوية بزاف. زيد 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 c'est bon. سلكها العائلات، سلكها اللي طيب مليح، سلكها مولا. ها قال لي تا fort، surtout كي نحط الحليب. هيا راه زيد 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 هاد الخطرة بزاف، زيد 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 شوية بزاف هكذا. زيد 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 c'est bon c'est bon. ونبداو نحركوا هكذا حتى تدخل هذيك الفارينه والزبده يدخلوا مع الحليب حتى ينسجموا. Voilà راك تشوف هاي بدات تولي الحالة ثقيلة ونقعدوا نزيدوا في الحليب غير بالعقل. وشنو السؤال تاعك؟ السؤال تاعي اللي هو واش تنصح العائلات؟ يعني واش يعطوا لهم شغل طعام غذائي ولا متكامل للاطفال تاعهم، شغل كي يروحوا يقراو ما نضرهمش الحاجة ولا. شوف كي يروحوا يقراو de préférence ينقصوا لهم كاع العفايس اللي يكونوا واجدين برا. Par exemple زعما في عطمه يديروا لهم يشروا لهم هذوك les مسكوتشو اللي يتباعوا برا. يديروا هما مسكوتشو ويديروا لهم غير الشوكولا من الفوق. تسمى يقدروا هما يخدموا في الدار بلا ما يشروا تاع برا. Voilà la recette تاع المسكوتشو هذيك بزاف سهلة، و même دراري صغار ما راحش يفيقوا est-ce que هذه مشريه ولا لا، surtout اذا خدمتوا بالشوكولا اللي تكون بنينه. Donc هكذا سيو ايفيتيو ال maximum المواد الحافظة. هذا واش ننصحهم انا. زيد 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 زيدوا الحليب شحال بزاف شوية. زيد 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 ولا تبان la purée. مازال اصبر، مازال ما شفت والو، مازال la partie تاع الفورمات. مازال يا حاكم راطي. اعزائي المشاهدين واش نحكي لكم هنايا، راح تتفرمج كامل، راح تتفرمج كاع راح تاكلوا اليوم. راه يطيب الفرماج تاعنا، مازال ما درناش الفرماج او قريب مازال المارغرين. هذه رانا نسيو ندخلوا الفارينه مع تسمى هذه اللي يعيطوا لها sauce béchamel. هذه هي انا نروح ناكل انا نشريها. رانا ندخلوا الفارينه مع الزبدة باش ما يجوناش هذوك les grumeaux هذوك، ومن بعد كي تبدا تعقد تبدا تجي متجانسة. هذه هي واش راني ندير دوكا. شفتوا العائلة شحال سهلة sauce béchamel تروحوا تشروها انتوما. سهلة sauce béchamel سهلة، واحد كي يكون مزروب يدير sauce béchamel شوية فرماج و ندير في ال four. الله عارف ال four غير طيب او يغلي المقار بدا يطيب. بدا يطيب المقار. راه زيد كمل تشوف كاع الحليب هذاك. هاي باك تقول لي ما خدمتش. راني عاودت. مازال لا باش دوكا مازال زيدوا الحليب. وزيدوا مازال ليترا قيس زوج مغارف برك. عمرها لتحت دوكا مادام درنا 4 مغارف راح ندير 2 لترات. عمرت من هذه انا non ماشي هذه non عمر من هذه. يا OK هاي ليك زيد ارفد واحدة منها. OK انا عندي لهنا fromage râpé. كما تقدروا تحبوا ديروا fromage râpé اللي متواجد عندكم، شيدار ولا gruyère. انا لهنا عندي شيدار هذا تاع الميزان ونرابيوه. De préférence تشريو نتوما وترابيو، parce que هذاك اللي يجي مرابي direct هذاك يديروا له شوية نشا، يديروا له بزاف عفايس باش يقعدوا، باش الحبات هذوك ما يتلصقوش مع بعضهم، ومن بعد كي طيبوا بهم راح ما راحش يساعدكم بزاف. Donc de préférence تشرو ال morceau تاعكم وترابيو. نقدروا نديروا ال gruyère شوية في الفرماج يا اطفال. ها شفتوا شحال ندير لكم فرماج انا؟ Oui gruyère نقدروا نديروا له. Gruyère شوف انت واش يحب، كل واحد واش يحب، كاين يحبوا شيدار، كاين يحبوا gruyère. انا عبوك واش نحب؟ واش تحب؟ نحب هكذا كي نشوف هكذا الفرماج هكذا يتلاصق هكذاك. لازم تزيد شوية موتزاريلا، الموتزاريلا هي اللي تجعد هكذاك. D'accord. عرفتوا شو موتزاريلا اللي يديروها في البيتزا؟ عرفتها، هذيك البيضة. حنا رانا رابينا الفرماج هذايا. شحال يديروا la quantité تاع الفرماج باش كي يديروا زعما زوج ريتلات حليب، تسمى شحال لازم يديروا لها الفرماج؟ شحال يحبوا؟ شحال يحبوا؟ انت واش كاين؟ قد ما دير فرماج في ال mac and cheese مليحة. فرماج حاجة اختيارية، شغل كل واحد كيفاش يحب، كاين يحبوا بزاف فرماج، كاين يحبوا شوية. كبراوني هذيك قاعد تحرك فيها هكذاك، ومن بعد وشنو؟ ومن بعد نزيدوا لها الفرماج. راك sûr؟ ما زيدوش فرماج. لا قبل الفرماج نزيدوا شوية les épices هذيك باش يعطوا لها un goût. عندنا فلفل كحل وفلفل احمر باش يعطي لها هذيك la couleur و le goût هذاك. هنا كملنا الفرماج. حاصل هذاك اللي تحته ما بقاش. بقى والو لتحت شاف. كيفاش؟ لتحت ما بقى والو. ما بقى والو. عندنا هنا fromage râpé، هذا هو الفروماج، شفتوه؟ شفتوا شحال راني حندير؟ تاكل شوية، دوق شوية، هاك هاك، تاكلي فروماج، تاكل فروماج، هاك، ما تحشموش ما تحشموش، هاكي تاكلي، سير سير. واش براوني c'est bon فريتها؟ مازال ما عقدتش مليح. دوكا نديرو les épices. عندنا شوية فلفل كحل، كاين اللي يحبوا يزيدوا جوز الطيب، نديروا شوية فلفل كحل، ماشي بزاف، شوية برك هكذا، نسمها برك. واش راك تحوس؟ قول لي. انا نحوس على هذا. هيا راه شوية فلفل احمر la couleur، صح، شوية ملح ماشي بزاف parce que ال fromage مالح. واش درت لهم هنايا؟ درت الملح، فلفل كحل، وشوية فلفل عكري، بابريكا باش يمد النكهة. شوية نكهة زيادة. هي كاين اللي ما يديروا والو، يديروا غير فلفل كحل، وكاين اللي يديروا جوز الطيب. هاك حرك شوية. يقدروا زعما يحبوا يديروا له colorant هكذا باش ياخذ زعما. يقدروا يديروا، كاين اللي يديروا شوية كركم، كاين اللي يديروا كاين كل واحد واش يحب يدير، كاين اللي يديروا فروماج هذاك la couleur تاعو تجي orange. Donc راح يخلي هذاك le mélange orange ثاني. هادو كملنا. شوف المقارون تاعنا برك اذا طاب ولا لا. لا المقارون تاعنا طيب. خلاص normalement المقارون تاعنا راه وجد. راه وجد المقارون تاعنا. خلاص راهو طاب هكذا. دوك نحولو الماء، d'accord، ونخلوه يبرد. Normalement هكذا c'est bon. نصفيوه سما. نصفيوه، نحولو الماء بصح نخلو شوية ماء، parce que علاش؟ الماء هذاك تاع المقارون هو اللي راح يعطينا هذيك la texture في la sauce، parce que الماء تاع المقارون فيه بزاف نشا. اعزائي المشاهدين كما راكم تشوفوا الشاف مثل براقاش. هذيك هي. هذيك هي. في نهار حبيت درت شوية مقارونه باك خلاص. درت la sauce béchamel هي واعرة ولا غير واعرة؟ صعيبة ما كان والو. هذه هي العفسة السهلة كاع، كيما قلت لكم هنا خيرنا هاد la recette للدراري صغار، parce que على بالنا بلي يحبوا مقارون. ولا بزاف على بالك. شفت؟ درنا شوية ولا بزاف؟ يشرب بالماء parce que على بها حنا عندنا الناس لهنايا، donc لازم ندير لهم quantité كبيرة. هكذا راهو نحركوه برك باش هذا تاكلو سمانه مش تاكل موراه. تاع عرضه. شنو يقول لك؟ hop، ما شافش l'arbitre، ما شافش، ما تشوفهاش. طاحت وحده. ça va، ما لصقش. نعم؟ ما لصقش المقارون non، ما لصقش، كاين برك حبات لصقوا مع بعضهم parce que الطنجره كبيرة هذه. normal، بعد la sauce béchamel نخبوها، ما قلناش. صح. دوكا نقول لكم بلي رانا دايرين شاف بوراك او داير لكم مقارون وب la sauce béchamel بال fromage، واش mac and cheese، mac and cheese. واسمها؟ mac and cheese. mac and cheese. macaroni and cheese. d'accord، donc لهنا مقارون راهو طاب. italienne. نشوف هذه وصفه امريكيه. صفيوها. ملاح ملاح، هكذا قعد له شويه، حنا نحوه. donc عندي لهنا وين نصفي. يا اصبر. نعم برك، معليش. يا يما ونحرق. de préférence نخلو شوية الماء تاعو كما قلت لكم. دوكا هذه نطفوا لها. هكذا طفينا لها ونجيبوا هذاك المقارون صفينا. بالعاني ما درتوش كامل باش يقعد لي شوية ماء من تحت. فيه شوية. هذاك الماء نسحقوه. ما نساوش شوية زبدة باش ما يلصقش. voilà. المقارون تاعنا هكذا راه واجد. هكذا راه واجد، حنا برك رانا نديروا مادة دهنية دوكا باش ما يلصقش. كاين اللي يديروا زيت زيتون، كل واحد واش يحب. انا غنحب ناكلو هكذا. بنين. هو بنه خو. الزبدة، كاين اللي يزيد له شوية سكر. سكر. هشام هذا يزيد له السكر. واش على بالك؟ المقارون بالسكر. هكذا المقارون راه وجد. هكذا خلاص، المادة الدهنية هذيك راهي كاع هنايا. نحو de côté. دوكا نسو دوكا نجيب هذه parce que هذه قوية شوية. hop، منو هذه هكذايا. شوف كيما كاين حين هذه طفات وحدها هذه. l'astuce هذه تاع la plaque c'est تكون الطيب وتنحو القدرة automatiquement تطفى وحدها. تسمى هذه حاجة système sécurité تاع ماكس ستور، هذه نصحكم تدوها parce que حاجة مليحة بزاف. en plus راهي تافيشي لكم لهنا كامل واش est-ce que راهي سخونة، رايحة تسخن، تسمى عندها كامل la base de données تاعها. عطيني برك هديه انت ما تحركش مليح واقع. دوك هذه نستناوها حتى تعقد شوية. يبان شغل flan. شغل نطيبو في ال flan. في رمضان او قريب رمضان ما قعدلوش. واش تحب تاكل في رمضان براوني؟ انايا شوف عندي البوراك. ولي شو لو كان ما يكونش البوراك و les quiches. ما يفطروا ما درنا والو. هكذا ما متوم هكذايا والو. les quiches وما الصح تاع الشوربة، هذوك هما اللي نبدا بهم. لما كانش درت لهم واحد الكيش انا هذا العام يا خويا كارثة. جوب الطرشي وطوماطيش. لا انا درتها بال poulet. بال poulet. بال poulet خو. تاكل وتبكي واقع. ولا غير تاكل، انا نقول لك ما تعاودش كامل. سمح تهلا فيهم les recettes في رمضان. Oui لازم في رمضان، و même اذا ماشي في رمضان ان شاء الله اذا كنا ب restaurant راني نعرضهم كامل. انا الاول bien. هذه برك تبدا تغلي، زيدوا لها الفروماج. اي والله بدات تغلى شوية. انا حبيت نعرف العائلات واش يحبوا يطيبوا في رمضان بزاف. واش تحبوا تطيبوا نتوما général في رمضان العائلات؟ الشوربة باينة، الشوربة دائما. الشوربة على بالك الشوربة. شوف عندك، حبيت نعيط لك طفل يجي يحضر معنا هنايا. عيط له. اي ارواحي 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 ارواحي. هذه حابة تطيب معنا كاع. هشام هشام. ايوه très bien. هاكي واش راكي؟ لاباس. واسمك انتيا؟ عبير. عبير، قريتي مليح ولا لا؟ قريت مليح. شحال ديتي معدل؟ 15 فاصل. صح. صفقوا لها صفقوا لها. سير والله برافو 15. عدلها شوية. عبير قولي لي في الدار بابا كيطيب ولا لا؟ لا لا. مين داك؟ مين داك؟ ولي كانوا يضحكوا واش عارف يطيب بابا في الدار. صح كي تروح ماما ولا واش يطيب لكم بابا؟ ماشي غير البيض. بيعي لنا كلش. بيعي لنا. ولا خوك يقول لي خوك يعرف. اروح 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 قلنا اروح. اروح خوه اروح. وش اسمه؟ ادم. وش اسمه خوك؟ ادم. ادم. اروح ادم. اروح يا ادم. شكون يعرف يطيب، ماما ولا بابا؟ ماما. واش طيب لكم ماما بزاف؟ كلش. كلش. شنو كلش؟ اعطينا شي حاجة اللي تحبيها تطيبها لك ماما. كلش. ايه. انت واش تحبي؟ انت واش تحبي؟ مقارون. تحبي مقارون؟ تحبي بيتزا؟ كلش. بما طيبتوها كلش هذا بالفرماج ولا بما؟ طيب كلش. كلش. هذه كي خرجت من دار سباق ولا قولي غير كلش. ايه. هيا راح زيد. وانت واش تعرفي؟ واش تحبي تاكلي؟ كلش. كلش ثاني. واش تحبي تاكلي انت؟ كلش. قولي له كلش. كلش. يا عاصرة هذه خلطت عليها غير كلش. واشنو كلش هذه مشي؟ دوك انا نزيد نسقسيها عفسه خطيرة شوية. مرفه تعاوني ماماك في الماعن؟ باينة. باينة ماشي كلش ياك. كل واش تغسلي معاها؟ مان خلاص عاونيه ماماك، ماماك parce que تعيا بزاف في الكوزينة d'accord باش طيب لكم وانتم تشبعوا، donc تي ثاني لازم تعاونيها باش هي تريح شوية هكذا. هيا d'accord يعطيك الصحة. bye bye. قول لهم bye bye. غادي نشوف واقيلا la sauce béchamel تاعنا بدات خلاص بدات تعقد هكذا شوية. بدات تعقد شوية شوية. شوفوا ريحه مليحة. دوكا براوني نزيدوا الفروماج. انا حاب ندير شوية فروماج شوية شوية ولا تا la partie ساهله. شوف دوك نديروا شوية شوية، اعطيني بشوية وانا نحرك. d'accord هيا راه اسنى اسنى ارفد يا اخي داير ليغو ارفد هكذا تكفي. هكذا حط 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 وما تخافش. حط زيد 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 زيد. شوف هكذا انا نحركو déjà هكذا يبدا تولي عقده. d'accord دوك يدوب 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 حتى تولي عقده مليح la sauce. De préférence اذا عندكم موتزاريلا، موتزاريلا تزيد تعقد la sauce مليح. هيا راه دير ما تخافش. ما خفت زعما دير كلش كيما قالت لك طفله صغيرة هذيك راه. عباك دوك نشوفوا يدك اذا بنينه ولا لا. لا صار عليك دوك نشوفوا. هيا راه زيد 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 نفرمجوها اليوم مليح. اليوم كاع تاكلوا مقارون بالفرماج واسمها mac and cheese. Mac and cheese. Mac and cheese اليوم. راك تشوف la sauce شو ولات. واش نحكي لكم؟ واش نحكي لكم كيفاش راهي؟ تفرمجت الحالة كاع خو. هاي بقات غير شوية. راح كملها كملها هنايا. C'est bon. راك تشوف la sauce كاش عقدت. والله عقدت فوق. هاك كمل حرك هكذا غير بالعقل. انا نشوف هذا المقارون باش ما يلصقش. وهنا زعما شحال نخلوه؟ نشرب هذاك الماء، اصبر دقيقة اشرب الماء هذاك parce que لازم نزيد الماء تاع مقبل راني مخبيه لهنايا. لا لا ماشي الماء جديد. الماء اللي خبيناه تاع اللي طافي قديم هذا اللي انا حطيته تماك. D'accord. يعني الماء هذوك اللي نحيتوه نقدروا نزيدوا نستعملوه تماك parce que مازال فيه الملح مازال فيه على جال هذا. Voilà فيه نشا بزاف. فيه نشا يعني نقدروا نزيدوا نستعملوه باش تزيد تحكم روحها. هذا الماء اللي طاب فيه. Voilà هذا اللي راح يزيد يعطينا هذيك la texture تاع المقارون ثقيلة. يو كي عقدت. شفت؟ شوفوا يا سي مشي. شوفوا راكم تشوفوا. هاك شي تجعد هكذاك حبيت مقبيله. لا لا لا. شوف ندير واحد اللقطة خطيرة. اللي هي؟ شوف هذه نجيبوها منا. هكذا. هذه نجيبوها منا. نفرغوها هذه فيها. ونفرغوها، اصبر شو ندوقوا برك شوية المقارون اذا ماشي مالح ولا مسوس. مسوس شوية. معليش صح عندنا الاخرى فيها شوية ملح. فيها فرماج هذه. Même هذه مسوسه، bon هذه راهي سوا سوا، mais هذه مسوسه شوية je pense نزيدوا لها شوية. معليش دوك نزيدوا لها شوية برك. نزيدوا لها شوية لهذه parce que هذه راهي سخونة، الملح لازم. حنا نديكلارو نقول لكم اذا مسوسه ولا مالحة، نديكلارو ما تخافوش. شوف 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 براوني شوف شوف. يا ولدي هذه لازم اللقطة هذه تحكموها. راح. حي عليا معمره فرماج. ها نقصوا شوية بقسمة نحركوا يهبط لتحتها. عطيني شيفونه. هذه يا جماعة حنايا مادام باش ما نطولوش عليكم بزاف. هي normalement نديروها في ال four، نزيدو نحطوها تكراتينا شوية في ال four، mais مادام رانا لهنا باش ما نزيدوش نخلوكم تستناو شوية، donc راح نعطي لكم direct هكذا راهي طايبه. سما هكذا المقارون تاعنا راه هي de préférence نحطوها في ال four brownie تكراتينا، نزيدو لها شوية فروماج من الفوق باش تكراتينا هكذا وتولي شابه. mais حنايا vu que ماناش حابين نزيدو نخلوهم يستناو اكثر، donc راح نوجدوها لهم direct هكذا ونعطوا لهم يذوقوا.